رايحين مع حمدي ابن عمي عاشور. وين رايحين يا حمدي؟ وين رايحين؟ وين رايحين؟ وين يعني هي اسم المنطقة هاي؟ منقنة؟ هاي منقنة هاي. معكم أنا بعماد الورد من بحر الصمود التصدي. هاي منقنة، صوت بس إذا بدك، بس صوت. اللهم صل على سيدنا محمد. هذا طريق منقنة كله، منقنة منقنة ما شاء الله. تركيا قونيا 2022 شهر 12. اوعى هذا يا افندي عم يرجع بالعكس ما شاء الله. كان اثنين. اللهم صل على وصلنا على الطريق استرات شايف. توصل عند هيك توصل؟ اي والله بعيد. الله يكون بعونكم يا رب. قديش المازوت اليوم؟ شو؟ المازوت قديش اليوم؟ والله شيء 21 22. يلا سيدي الله يثبته منيح هيك صاروا ما منيح صاروا. سمعت 40 بش اسمه بالمحرر امبارح على التلفزيون، قال ب 40 ليرة المازوت التركي. والله قال ب 40، قال بالمحرر امبارح على التلفزيون اخبار حلب حلب. اغلى من هون. والله 40، قال يا زلمة يا حرام يا حرام. يلا خير ان شاء الله. وصلنا. هيك بنروح على البيت هيك هلا هيك. هيك بنروح على البيت هلا، بنروح لهون. يلا خير ان شاء الله. هيك على انطاليا مثل ما قال ابن عمي، على انطاليا. السلام عليكم.